كيف تشوفوا هذه المرحلة الأخيرة ديال لابوش كيف ولات بهاد. ملي كتشوف هاد لي موتيف هادو ملي درت لا كريم جو ايطالي فيها بلا دوي كتشد فورشيت اون فورشيت وكدير دي موتيف بحال هكا باش تعطيك داك الموتيف تاع لو بوا. وهذه هي لا بوش تراديسيونيل، هذه هي البوش العادية كتكون تراديسيونيل. ونتمنى لكم تعجبكم، نتمنى إعجابكم وبالصحة والراحة وسنة جديدة سعيدة وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام البنات، ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. وجيتكم اليوم فيديو جديد كما العاده ودائما. موح عليكم وكنبغيكم بزاف، وجيت نشارك معكم اليوم خويا اللي غيشارك معكم اليوم، ماشي انا انا غير وجه. خويا اللي غيشارك معكم اليوم لا باتيسري، يعني حلوه ديال لا باتيسري، يعني هو بروفيسيونيل في لا باتيسري، وغادي تشوفوا وغادي تعرفوا ان شاء الله. وان شاء الله الا دار القناه ديالو راه غنحطها لكم في المنتدى، ان شاء الله دخلوا اشتركوا معاه. وكنبغيكم بزاف ونخليكم مع الفيديو. الحلوى بوش تراديسيونيل، صافي بوش عادية ديال 8 الناس، سهلة، إلي فاسيل، سي با كومبليكي فير، في متناول الجميع، يقدر كلشي يديرها. المقادير بالنسبة للبسكوي داك باين يسمى بالبسكوي داكواز، يعني البسكوي اللي كنكونها. نحتاجو 5 البيضات، 35 غرام تاع فرينة، 4 البيض، المح الابيض تاع البيض 4، يعني شدينا بيضة قسنا حيدنا المح الصفر وخلينا على المح الابيض اللي نحتاجو. دي بور كلاريفيي، يعني الزبدة مصفات من لي ليبيد ديالها. والطريقة باش تصفر اللي ما كيعرفش يصفي شناهي دي بور كلاريفيي، هي كتشد ملي كتشد الزبدة كتذوبها، وملي كتذوب كتحيد الرغوة ديالها، كتبدا تحيد ديك الكشكوشة البيضة. لي ليبيد كتبدا تحيدهم بين كويير معلقة، تحيد بشوية بشوية حتى كتصفى، كيبقى الزبدة كتحيد الدهون، نقص شوية من الدهنيات وكنخليوها شويه اباس تبقى دافيه، نخليوها على الجانب. وهذا ما يسمى بميلونج 250 غرام 250 غرام ديال طون كو طون. معنى طون كو طون هو مكون من 50% بودر دامون، لي زامون اللوز مطحون، و 50% ديال السكر كلاص. كيتباع في المحلات اللي ما لقاش في الكوميرس. هو يدير هي ليسونسيال ملي كيكون عندك المقدار يعني 250 غرام، باش الا ما لقيتيش في الكوميرس 250 غرام مصوب مقاد، كتوجد هو كتوجدو نتا راسك لا توجدو. كدير 50% بودر دامون و 50% سكر كلاص. معناه يعني حنا نحتاجو 250 غرام ديال طون كو طون، يعني ça veut dire que alors on va faire 50 غرام ديال بودر دامون و 50 غرام ديال السكر كلاص. انا هنايا ما درتش بودر دامون، درت بودر دو نوازيت، بغيت نبدل شويه النوع، سي لا بودر دو نوازيت. درت 50 غرام يعني 125 غرام 125 غرام، هي 50% 50%، وكيعطينا هذا الخليط. هذه بالنسبه نبداو المرحله الاولى نصوبو لو بسكوي جوكوند. غنشدو 5 البيضات كامله، البيض كامل، وغنرميو عليهم الخليط نتاعنا طون كو طون، ونحاولو نميلونجيو بالباتور بشويه نمشيو باش ما يطيرش، بشويه بشويه. وغادي كنزيدو في لا فيتاس وكنخليو الميلونج حتى كيدوبلي، يعني كيولي الدوبل ديالو. الخليط ديالنا وجد، دابا غنوجدنا اللاطه كيف كتشوفوا هنايا. باش نديروها الى نفوغي او فوغ، خاص الفران يكون 180 دوغري يعني 180 درجه، مده 10 على 12 دقيقه، وكل واحد على حساب الفور اللي عنده. كاين الفور اللي كيكون شويه ضعيف. المهم عينك ميزاك، يعني قياس ملي تشوفها هي باش كتعرف لاجينوز انها طابت. ملي كتقارب ملي كتبان لك طاب كتحط صبعك، كيبان لك صبعك بحال كتوشيها، كتوشي بحال كتوشي اسفنج، يعني بونجا اون ايبونج كديرها، كتحشي صبعك كيبان لك صبعك لا طراس ديال صبعك، ولكن كتعاود تطلع، هذيك راه كتعرفها طابت. اولا تشد
كيردون ولا موس وتخشيه بوانتيه فيها بالك طلع ناشف راه طاب، طلع باقي فيه شويه تاع العجينه راه باقي ما طابش. بسم الله. واللي ما عندوش بابي سولفيريزي يعني يشد هاد على هذا ان كاري دو 23 sur 40 sur 32 sur 32 سنتيمتر، يشدو ويدير ليه الزبده ولا فارين، ماشي كتر لا فارين يعني يدوز يبوغيه ويدير دردا شويه الزبده ويبقى يحرك بين ما شدات لا فارين فوق كامل باش ما تلصقش ليه في الاخر العجين لاجينواز مين طيب، باش يبغي يديمولها تجي ساهله. ملي كتشوفها كتعاود تشد هاد الكودوار et vous l'étalez sur toute la largeur. faut bien égaliser les côtés باش ميبقاش ديك الجهه البيضاء، ان من بعد هذه خصها تجي مقاده ايغاليزي، ان من بعد غنشدوها غنونغوليوها يعني خصها تجي هاهي دابا وجدات. وغندخلوها الفران لمدة 10 أو 12 دقيقة وعلى حساب الفران. المهم أنا درتها احتياطي، درت على 20، من بعد غادي نشوف. ايوا موعدنا لاحقا من الطيب. دوبلت فوليوم يعني تزاد وبيض وتخلط مزيان، غنخليوه دو كوتي وغنحاول دابا نطلعو لو بلون دوف يعني الابيض ديال البيض. نشدو البيض ديالنا كنخوه هنا، الوغ باش البيض اللي باغي بون اختياري هي غير باش البيض المحل الابيض يطلع مزيان، نديرو مع اون بانسيت سيل شويه الملح اون بانسيت سيل باش يطلع لنا المحل الابيض مزيان. كنبداو ب فيتاس موين، نديرو الدرجه اللي بين ما دات لينا هذيك الرغوه كيف ما كتشوفوا ديال البيض كيجي يطلع، يا فيغ ميزور كنبقاو كنزيدو في لا فيتاس شويه شويه حرك. ملي كدير الملحه كتساوي عليك العمليه كتطلع فوق انا لا غران فيتاس. الكمية اللي درناها هي 4 بيضات، اللحم الأبيض 4 بيضات، لو بلون دوف
باش كنعرفوا انه ولا مزيان هو ملي كنحيدوا الباتور كيدير لنا ما يسمى ان بيك دوازو. يعني هنايا كتشوفوا هنا كيولي بحال الفم تاع العصف تاع الطائر، ان بيك دوازو، فرخ كوا فمو منقارو، وكديرها ما كيطيحش. وكنحطوه جانبا اون لو مي دو كوتي. دابا كنشدو الخليط ديالنا، نرجعو الخليط ديالنا الاول. كنشدو الدقيق دقيق 35 غرام تاع الدقيق اللي درنا، كنخلطوها اون لا تاميز، يعني كندوزوها في الصفايه كيف كتشوفوا. هادي هي الصفايه، اون باسو باسوار يسمى لو شينوا بور تاميزي لا فارين. هي كنطاميزيوها يعني كنصفيو الدقيق. Ça s'appelle tamiser la farine. بعد كنشدو لا ماريز، ما يسمى بلا ماريز، وكنحاولوا ديما في الخليط ديالنا نبداو من التحت للفوق باش ما طيحش لينا، ماشي نخلطو بواحد العشوائيه. يعني كتخلطي ديما من الجناب وتجي من الفوق للتحت، او من التحت للفوق، du bas en haut et du milieu. Voilà, toujours du bas. ماشي نديرو بحال هكا، ماشي عجينه، يعني حتى باش داكشي يولي هوموجين، يعني التخلاط يكون مزيان. ومن يستحسن تكون اون ماريز، هادي دايره بحال الماريز، ها الشكل ديالها شفتو، ما يكونش معلقه وماشي اوفوي. تنشوفوا الدقيق ديالنا تخلط مزيان، شي طيب من التحت من الاسفل الى اعلى، du bas en haut. On essaie de faire des ronds et des huit. انا دابا ملي وريتكم باش الخليط وخلط بالطريقه العشوائيه، عقد لي واحد شويه تاع الدقيق، tu peu de farine. Je vais essayer de le rattraper. داكشي علاش كنخلط بزاف، انه هو داكشي علاش يمكن ايفيتيو داك التخليطه العشوائيه، باش كون طاميز لا فارين كتسهل عندنا في التخلاط. ولكن الطريقه اللي وريتكم بلي ما تيفيتيو هي التخليطه العشوائيه، تعقدات واحد شويه. جيسيت لا راترابي. بون الخليط ديالنا ها هو واجد. الآن في الخليط ديالنا غنزيدو الزبده اللي درنا، نحاولو ندفيو واحد شويه باش ما يضيعش لينا.
نصوتو قبيله ندفيوه واحد شويه. شا واخا صوبتها قبيله ها هي ما عقداتش، ملي كتحيدي داك الكشكوش الرغوه ديالها كتبقى زبده عاديه، وبقى تخليها تبرد وكلشي ما كتعقدش، كتعاود تجبد. لأن حيدنا منها داك لا ماتيير كراس لي ليبيد حيدناهم. ندفيوها دابا واحد شويه. الزبده ديالنا واجده، كنخويها فوق الخليط. نحاولو شويه غير بالمهل باش مطيحش، نخلطوها مزيان باش الزبده تونكر ديليكاتمون سانكورطوخ في الخليط الاول ديالنا. بدات كتخلط كنشدو البلون دوف ديالنا كيف ما حبوا، اما هذا تخوي فوق هذا ولا هذا في هذا، لكم الاختيار. انا كنفضل بحال باش نخلط غير بشويه بشويه كومسا. مي تهرش نخلط اون بارتي هنايا فوالا ديليكاتمون، يعني بشويه باش ما يتهرش لو بلون دوف كومسا، باش من تجي لا بات داكواز لا جينواز داكواز كتجي ايغي ورطبه. نخلط على شكل دائري. On vient de l'extérieur vers l'intérieur et vice versa, de l'intérieur vers l'extérieur. ندوزو للمرحلة الثانية ديال لا كريم بوغ براليني. غنحتاجو لعشرة البيضات، الملح الصفار تاع 10 البيضات، يعني 10 جون دوف، 300 غرام دو بوغ بوماد. بوغ بوماد هو البوغ اللي كيكون شويه ما دايب ما بون بحال هكاك،
يعني ساهل بوماد كوم بحال لا كريم بحال البوماده. دو براليني 300 غرام 250 غرام دو سكر عادي و براليني و سي بون. ومن بعد غادي ندوزو للمرحله تاع نوريكم الطريقه كيفاش ديروا اون كريم او بور براليني. والبراليني يعني ما محتاجش الغرامات. لو براليني انا بغيت ديروا نوازيت ديروا اولي سكو اللي عجبكم، ما كاينش فيه الغراماج، يعني ما غتحتاجوش الغرام، يعني الذوق ديالكم هو اللي غادي الذوق على حساب الذوق ديالك. لا كريم او بور غديري فيها البراليني، مي غديري البراليني على حساب الذوق ديالك. غادا تزيدي في البراليني كديريه دايب ومن وشويه شويه تذوقي باش على حساب لو غو اللي بغى الانسان. يا اما يبغي يكون شويه مجهد يعني عطيه المذاق بزاف تاع البراليني يدير نوازيت ولا اموند ولا اولي ولا اللي بغى على حساب الذوق ديال الانسان في هذاك لا كريم او بور، حيت هذا كيبقى اختيار الانسان. ماغاديش نعطيك انا غراماج نقول 250 غرام 200 غرام، ما نفرضش على حساب واحد الذوق ديالو كيبغي يدير. وانا خديت هذا البراليني شوكولات غادي جو في الباسي او بان ماري، يعني غندوب الشوكولات غندير كاسرونه فيها الماء ووحده خاويه غنحط فيها الشوكولات نخليه يذوب وبان ماري. من بعد غنبدا نزيد فيه على حساب الذوق ديالي. دابا غنوجدو السكر ديالنا، غنديرو السكر يذوب، السكر في كاسرونه وغنزيدو فيه شويه تاع الماء شويه تاع الماء على حساب القياس، ونخليوه يطلع ايفوليسيون حتى نحركوه. بون نخليو عندنا ترمومتر اسون كنديرو كنخليو يطلع نديروه في السكر ديالنا مره نحضيو خصو يطلع 121 درجه. والناس اللي ما عندهمش الترمومتر ملي كيبدا السكر ايبوليسيون يعني يبدا يدير داك البواقات ديالو كيبدا يدير كنشدو اون فورشيت. هذه هي التكنيك باش نعرفوا راه ديال السكر ديالنا ولا ان سيرو ونقدروا نستعملوه. هي كنشدو فورشيت كنخشيوها في السكر وكنحاولوا نسولفيها نهزوها، وملي كيبان لنا السكر دار الخيوطه ديالو يعني راه صافي راه السكر راه واجد ولا ان سيرو نقدروا نستعملوه. يعني كنديروا بحال هكا لا فورشيت نخشيوها في السكر نهزوه كيبدا يبان لنا دار بحال الخيوط، خيوطه عاديين. راه ديك الساعه وصل درجه الحراره اللي بغينا. الا عندكم ترمومتر يعني كيوصل 121 درجه. وهذاك السكر كنشدوه من بعد كنشدو البيض ديالنا كنديروه في الباتور نوجدوه نحطوه بحال هكا ونديروه. كنشدو السكر ملي كيوصل 120 درجه كنبداو نخويوه بشويه بشويه في لي باغوا، كنخويوه بحال هكا من هنا على فوق السكر و ميم طون كنبقاو ندورو بالباتور دار فيتاس قليله، بروميير فيتاس لا دوزيام فيتاس حتى كنكملو السكر ديالنا باش كنديرو فيتاس ماكسيموم. نتلاقاو من بعد اللحظات. بور براليني انا بوزوان دو نحتاجو 300 غرام ديال الزبده بوماد، 10 المحوحه صفرين ديال البيض يعني 10 مح صفر تاع البيض، دو براليني 250 غرام تاع السكر اللي غنوريكم الطريقه كيفاش ديروه، اي une poche à douille avec les douilles. La poche c'est ça ها هي وجدتها انايا. لا دوي ديروا على حساب اللي بغيتو، من الاحسن تكون بحال هذه اون دوي دار الفم صغير ديالها بحال هذا الشكل. نوريكم الطريقه من بعد باش غنستعملوها. غنحتاجوها في الاخر ملي غنصاوبوا لا كريم. انا داك النص تاع لا كريم غادي نيطاليو فوق لا جينواز داكواز، والنص الاخر نحتفظوا به في الثلاجه. ما عاداش غنديروا به الديكور غادي من فوق لا بوش.
مرحبا. دابا غنوريك كاش اللي ما عندنا البراني اللي كيتباع مصوب واجد، براني نوازيت امون ولا ميلونج نوازيت ولا شوكولا. انا شريت من طابليت دو شوكولا خاليني طولي على حساب الذوق ديال الانسان. بون انا غادي ندير على حساب الذوق ديالي، عارف الذوق اللي غندير، غادي ندير 200 غرام دو براليني او بان ماري. غنشدو بحال هاد الطريقه، نديرو ليه بحال هكا اون لو كوب ونخليوه يذوب. كنوجدو كاسرونه كبيره كنديرو فيها الماء، وكاسرونه اخرى هي اللي كنديرو فيها كنحطوه فوق في الماء، وكنخلي الماء يسخن على عافيه ماهله حتى يذوب لو براليني. ومره مره نحركوه ديما بلا ماريز، نحركوه شويه. انا هو ديجا كيف كتشوفو دغيا بدا كيدوب. نوجدو البيض، السكر ديالنا بدا كيوجد. ها هو السكر ديالنا بدا كيوجد، وجد. هنا الباطو ديالنا كنحاولو كنديرو السكر شويه على لي باغوا. ها يهبط السكر. الخليط ديالنا وجد، غادي نديرو انكوربوريو لو بور بشويه بشويه كونفيتي. هنا نخلطو حتى نكملو الكريم، كنبقاو نخلطو ا كون فيتاس باش طلع لنا اون كريم هوموجين بيان ليس.
لا كريم تاعنا هاهي درناها في الثلاجة قبل. ها هي معاك خاينين مع كلشي واجدة، درناها بشوية برد، درناها في الثلاجة باش تبرد كمسا مع شوية حمار ما تبدوش. دابا كنوجد شوية تاع السكر تاع لومبيماج. المهم صافي غنشد داك لا جينواز داكواز ديالي، بسكويت داكواز، درت شوية الماء والسكر، واللي بغا يدير مع شوية الفاني باش ينسمو يدير. هذا bon c'est un sucre en bumage boom, ça s'appelle 30 degrés boom. يعني كنحتاجو ايطرو تاع الماء وكيلو 350 غرام تاع السكر. الانسان حنا باش نستعملوش بزاف ديما كنديرو غير شويه على حساب القياس. يطلع شويه ونحسو بيه ولا السكر. الماء السكر داب نديرو كنشدو بانسو اليمونتير وكندهنو به البسكويت داكواز ديالنا باش يجينا ساهل في الرولاج من بدون ندورو فيه. اي سي تو. نتلاقاو من بعد في الدريساج ان شاء الله. كنشدو ان بانسو اليمونتير كندوزو عليها من الفوق باش نفزقوها شويه ما تجيش ناشفه. سي سا لو بوت. من بعد دابا ها هي واجده بيان امبيمي. نستناو شويه كنعاودو نجبدو لا كريم ديالنا وكنطيطاليوها. لا كريم ديالنا بهاد الطريقه كنطيطاليوها فوق لا داكواز ديالنا. طيبوها مزيان. هاكا ايطاليوها تجيو القناة الجناب. المهم حنا درنا بواحد الطريقة كيفية باقي عندنا بزاف. من بعد ملي كنروليو فيها شي مشكل خرج داكشي من الجنب كنعاودو نيغاليزيو ماشي مشكل. يا لا كريم ديالنا ها هي. ودابا كنشدوها وغنحاولو ندوروها غير بشويه. وانا درتها في الزيت ونسيت ما حيدتش هادو. دابا حيت كندير واحد الزيف تحت منها. فوالا et on essaie de l'enrouler serré et tout doucement. Voilà, la bûche نتاعنا il commence à prendre forme. ها هي واجده نوجدوها نحطوها.
نحتفظوا بها. هاد ليكسيدون نديرو ليه بحال هكا، ماشي مشكل، انا مازال غادي نخدموها. انا حاولت باش دورتها ما زيرتهاش بزاف، بقى عندنا بزاف تاع لاكريم. دابا نتلاقاو من بعد. الحاجه الاخرى هو تاع التزيين بلا كريم بور لي صوبنا خاليني. كنديرو بحال هكا هاد العمليه، كناخدو اندوي بحال هكا في لابوش وكنحاولو نطريسيو ونتبعو لا لين. ومن بعد كنحاولو نصلحو دوك الاخطاء، كنعاودو نديروها بحال باش نشدو اون فورشيت كنقادو بها. مرحلة تاع التزيين شوية لتحت. حنا كنحاول نمشي من تحت نزينو نفوقو. بحال مرة نقيو لا دوي باش يجينا لا ديكو كيف بغينا من هنا. يجينا على الشكل بحال الشكل ديال الاعواد. نحاولو من بعد نتلاقاو في المرحلة النهائية تاع التزيين. وكما كتلاحظوا ملي كنقطعوها كتولي بحال هكا، هاد المنظر كيبقى لا كريم او ميليو، لا جينواز لا بسكوي داكواز.
ايوا بالصحة والهنا.